شلونكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ اليوم جيتكم بحرب جديدة ويا clan جديد، صقور ديالا، Iraq Shield clan نا. طبعا حصلنا 28 نجمة وهم 26 نجمة. طبعا خلصت الهجمات، هم بعد ما يقدرون لان اني ما يتفلش، ماخذين من عندي نجمتين. اوسم اون انسي ماخذين من عنده نجمة، عمار تكريتي نجمتين، والباقي على 3-3. اني اول هجوم كان شوية صعب، فعكست عندي التنانين، مسار التنانين عكس عندي، فحرامات يعني خسرت الاول واحد، ما قدرت اجيب ثلاث نجمات لان عكست التنانين بسبب هذا. بقالي بس ياد، لو متفلش كان هسه اني فايز، بس حرامات. المهم حبايبي، احنا فزنا طبعا بال clan، حروب ال clan. طبعا هذا عمار تكريتي جمع عليه، ايه. طبعا عمار سحله سحل. المهم عمار سحله، اخذ ثلاث نجمات. هذا انسي هم من اخذ ثلاث نجمات، سحله. والحمد لله والشكر، سحلناهم الصقور دياله، صقور دياله و Iraq Shield، سحلناهم سحل، اخذنا 28 نجمة وهم اخذوا 26 نجمة، والحمد لله قدرنا نغلبهم بالحرب، مع العلم هم اقوياء ترى، بس قدرنا طبعا. هذا اللي يحب يتفضل، بس بشرط لازم تكون عنده 1800 كأس يلا يدخل ال clan. بالمناسبة شوفوا إعادة. طبعا أنا كان عندي جيش صغير، حرامات، ولا شباع اللي عنده الموارد هواي. هذا اللي هجمت عليه ما لحقت اخذ من عنده، بس طبعا الطريقة هاي راح اشرحها، بس اريد القناة توصل 1000 like، 1000 مش متابع للقناة، وان شاء الله انزل لكم الطريقة شلون تطلعون موارد هواي حتى تستغلون موارد. شوف هاي بس من البرة اخذت من عنده 300 ب300، حرامات بقت ب200، حرامات بقت عنده 600 اكسير و300 ذهب. طبعا وشكرا حبايبي، واتمنى انتم تشتركون بالقناة وتسوون لايكات على الفيديوهات، وفديتكم، وتابعوا اعمالي.